معقول بلوزة رجالية ب 5000 ليرة بس؟ لك فاضل فاضل فاضل، لك شو عم تساوي فوق؟ طالع عم بتسلق، بدي اطلع لعند السحاب معلم، لانه الاسعار عم بتحلق وانا طالع على نزله. لك في ب 5000 ليرة لبس رجالي؟ أكيد. معقول ب 5000 ليرة لبس رجالي يا زلمة؟ والله ما في. لك ابعتوا الفيديو لرفقاتكم واحفظوه عندكم، لانه هذا الفيديو صادم من البلو مول. مشوا معي. حاليا وصلنا على صاله دوتار يلي عامل تنزيلات صادمه لانه قرب العيد. بلوزة ب 5000 وبيجامه رجالية ثقيلة كاملة ب 55000. لبس العيد لازم تاخذوه من هون، لانه رح تاخذوا البلوزة الرجاليه بكثير الوان وكثير موديلات بسعر 5000 ليرة بس. الصدمة الثانية رح تاخذوا البيجامه الرجاليه، هي جاكيتها مبطن فرو مع البنطلون ب 55000. بالاضافة عندكم هي البيجامه الفليس النوعية جدا ثقيلة، قطن فليس كمان مع البنطلون ب 55000. وفي عندكم طقم المخمل كمان قميص مع بنطلون ب 55000. يعني عزيزتي المتابعة، معقول هذا الجاكيت الباراشوت المحشي ديكرون الثقيل رح تاخذيه ب 50000 ليرة بس؟ وطقم العيد الطقم الرجالي بيجي 3 قطع، قميص وبلوزه وبنطلون، او جاكيت وبلوزه وبنطلون بسعر 165000 ليرة بس. معقول في بلوزة ب 65000 ليرة بس؟ رح تاخذوا اي بلوزة قطن فليس نوعية ثقيلة موجودة بالمحل ب 65000. والبنطلونات الباكستانيه النوعية الثقيلة اسعارهم بتبلش ب 55000 ليرة بس. اي بيجامه هون عندكم باراشوت مشحمه ب 150000، واي بيجامه قطن فليس تركي ب 150000. تصفية شاملة بقسم النسواني بصاله دوتار، اي قطعه نسوانيه هون موجودة بالمحل، اي شيء موجود بالصاله ب 50000 ليرة بس. واي طقم ولادي فيه كذا قطعه، قطعتين ب 50000 ليرة بس. مثلا هي القطعة النسوانيه حقها 200 و300 الف، هون بتاخذيها ب 50000. في كمان قسم الأحذية النسوانية، وأي حذاء ب 50000. ولسه في تشكيلة كتير كبيرة من العروضات الصادمة والبضايع البحر. لحقوا حالكم لأنه المحل عمل تصفية شاملة. تعالوا لهون بسرعة قبل العيد رح تستفيدوا. وعنوان صالة دوتار بالشعار بالبلو مول بالطابق الثاني، وفي عندهم فرع ثاني كمان بالشعار جنب جامع نور الشهداء. ولحقوا حالكم ب 5000 ليرة بس ومشوا معي.